الاخوان تجي لبني ملال ما تضربش شي طاجين ديال العنزي، ضروري ولا بد واحد الطاجين ديال العنزي على حقه وطريقه الاخوان. الله يبارك. اللي شاف شي حاجة يصلي على النبي، اللي شاف شي حاجة يقول تبارك الله. السلام عليكم الخوت، حنا وصلنا الاخوان على خير وبخير، جينا من جرف الملحة الاخوان. هذا المسرح الاخوان، هذا المسرح ديال الدجاج الفرنسي. اللهم بارك. متابعي مزرعة ابو ريان، مرحبا بكم فيما كنتو. حنا اليوم كنتواجدوا في خنيفره مباشره، حنا في الخرجه ديال خنيفره، هذه الطريق اللي كدير بني ملال خنيفره بقات لهاد الجهة. ان شاء الله غاديين بواحد التوصيل، واحد الطلبيه ان شاء الله الخارج بني ملال ان شاء الله، ديال الكتاكيت ديال الدجاج الفرنسي. والاخ ديالنا كن commanda علينا واحد البركه، كنا جبنا ليه déjà واحد 260، دار بها واحد التجربه، الحمد لله خدم بها واحد 4 شهور، امور مشات مزيان. وجدنا ليه واحد la commande اخرى ان شاء الله، هي ديال الاخوان، حنا غادي نوريوها لكم ان شاء الله. غادي تتبعوا معنا المراحل ديال النقل ديال هاد الكتاكيت، وغادي ن partager معكم حتى دوك الكتاكيت اللي كنا جبنا ليه ذاك النهار في الصيف في شهر 8 الله اعلم ولا شهر 7. غن partager معكم حتى الحالة ديالهم ان شاء الله كيفاش وصلات، partager معكم المعلومات كاملة. حنا الاخوان واحد الوقيفه نرتاحوا شوية ونتفقدوا الكتاكيت والحالة ديالهم كي دايره. الكتاكيت ديال الدجاج الفرنسي راهم هادو، اللهم بارك، كاين واحد البركة الله يسخر ليه فيها ان شاء الله. نتمنىهم الله يوصلوا على خير وبخير. جايبين له الاخوان البولاط ديال التسخين، جايبين له الشرابات، عفوا العلف، مسائل كامله. هاد la commande كان déjà commanda علينا واحد 1000 فلوس، كنا وجدنا ليه واحد 260 كتجربة اولى، من بعد كملنا ليه la commande ديالو، الله يسخر ليه الامور، نتمنىهم الله التيسير. هذا ما كان الاخوان في سطر، الحمد لله راهم بخير. معهم واحد البياسات الخليط هنا زدناهم ليه ديال خليط السلالات. راس هنا كاين جوج اعمار الاخوان، الحمد لله على خير وبخير. درنا ال départ بكري الحمد لله، راه السلعة غادية في البروده، غتوصل على خير ان شاء الله، الله يسخر. اخوان السلام عليكم، حنا وصلنا الاخوان كيف ما كتشوفوا الطريق ما مدخلاش الكواره، المهم فليسات حنا حطيناهم هنايا، نجيب الكارو ان شاء الله باش نقلوه. الله يبارك ما شاء الله، مباشرة من بني ملال الإخوان. الناس راه كيسقيو الإخوان، كيسقيو الزيتون، تيزرعوا الشمندر. صافي غيسير غيسير دابا غتهزها غتلوحها تما، صافي ما غيوليوش يفكروا يخرجوا بها. سير هاك جمعهم جمعهم هاك جمعهم في الوسط. transport الاخوة راه هو هذا. ركب. عندك راس. ها نحن ذا. ما تخافش ما تخافش. هاي كلشي في دقه واحدة غير. راه ما كاينش شي تقال، عندك راسهم مع بعضياتهم كيتلاقاو، هذاك اللي مخرج راسو باش ما تقيسوش. سير على سير حط فوق هذا عندك يد. الفلوس الاخوان ديال الدجاج الفرنسي، الفروج ديال الدجاج الفرنسي من الصغر ديالو كيفاش كيبان من الصغر، اللهم بارك اللهم بارك. هذا راه من الصغر الاخوان، مواصفات ديال البلدي اللهم بارك. ضرب على اللحمة الاخوان، ضربوا على اللحمة. ديرهم سوارت هذوك، ديرهم سوارت، ديرهم عرض. ما سير ملي، سير ملي. صافي، سير الله، démarrer. يلا جيب العلف، جيب العلف وداك الدواء. عين عين، بلاتي، عين بلاتي، جيب داك الطرف ديال العلف، راه فينا هو الدواء. زيد صالح، زيد. صالح، حل دخلي، لا ما يدخلش. السلام عليكم الخوت، حنا وصلنا الاخوان على خير وبخير. جينا من جرف الملحة الاخوان بهاد الناقله هادي من جرف الملحة لبني ملال. ها كما كتشوف، ان شاء الله حنا وصلنا السلعة على خير وبخير ان شاء الله. ندخلوها للاخ باش ناصطاليوها معاه، نوري شنو غيديروا معاه. راه غير ضاحكين. الله يعاونكم الخوت، قطع، الله يدير الخير. صنداتي بقات ليه. ورا راه كان ديو، دخلهم للداخل، دخلهم للداخل هذوك. بسم الله، توكلنا عليك يا الله، اللهم بارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. اللي شاف شي حاجة يصلي على النبي، اللي شاف شي حاجة يقول تبارك الله. هكا هادشي راه كيبغي الانسان يتعامل معاه بواحد الحيطة والحذر. هذا الرزق ديال الله سبحانه وتعالى، ماشي ديالنا، حنا مصرفين فيه. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذيك كنا صغر ضروري كانوا كيتخلطوا ليا مع قاسم، كان بيناتهم غير الكارطون بحال هكا. اذا كنا صغيرة دوز عاد خوش. لا غير شوف. بسم الله، اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. ما شاء الله، الفيسات ديالنا راهم فيهم، اللهم بارك. ساهل هو داك الساعات غير اللي بان له شي واحد، حتى كان قاسم بيناتهم غير بالكارطون، غير les oreilles. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله، اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. يا الله، تبارك الله. العمر انا زوين شي مع الصغار كاين ديالو. لا لا، اخلي معايا، اخلي معايا، اخلي. ما يشتفوش عليه واحد الوقيته. لا لا، ما تخافش، هو عينو ميزانو داك الساعه، هو غيسول بي معاه. السلام عليكم الاخوان، كما كتشوفوا هادو الفرارج ديال الدفعة الاولى اللي كنا جبنا للاخ، راهم هادو الفراج ديالهم، اللهم بارك. هادو العمر ديالهم راه مازال ما وصلوش، باقي لهم شي 5 ايام وقيله باش يوصلوا للعمر ديال 4 اشهر. الاخوة، كما كتشوفوا، اللهم بارك. وقف وقف صالح، وقف تما ما يدخلوش. اللهم بارك. راه عندك شي ربعه د التوكات هنايا. ياه. اه. باقي وحده منهم هذه. اه، هذيك راها وحده، كاين شي ربعه. هادو ان شاء الله راهم للبيع، اللي بغى شي حاجة للتخصيب راهم خدامين، راه بداو الخدمة الاخوان. اللي بغى شي حاجة للتخصيب راه تبارك الله ما شاء الله واخدين les vaccins ديالهم، مسائل ديالهم كامله، اللهم بارك. هذه السلعة ديالنا الاخوان، اللهم بارك، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الوزن راه كاين كيلو 700، كيلو 600، كيلو 500، كيلو 800، 2 كيلو، 2 كيلو 100. مهم ما بين كيلو 400 و 2 كيلو بالنسبة للوزن. اللي بغاو من التخصيب راه بثمن مزيان، اللي بغى شي 20 ولا 30 راه رسلوها ليها الاخوان. راه كاين كثر من ربعه الاناث هنايا، كاين كثر اخي فيصل. ياك، راه هي الاخرى. آه لا، راه كاينين شي كثار، شي خمسة ولا سته. راه النساوي راه قريبين يبداو يرشموا ان شاء الله، شي 15 يوم ولا 20 يوم يبداو باقي يرشموا. ما فرقتش، واخا هكاك بهذه دابا انتوا ياك. لا، ما تشوفهاش، غا صغيره. راه انتو اخوان بالنسبة لهادو تبارك الله اللهم بارك، راه الاناث الاخوان. واحد الملاحظة شفتها وبغيت نتشاركها معكم، هادو الاناث ديال الدجاج الفرنسي في نفس العمر ديال les Légor الاحمر. ها الانثى ديال les Légor الاحمر الاخوان ما كتعداش 800 غرام، 700 غرام. ها هي الاخوان، شوف مقارنة مع الدجاج الفرنسي اللهم بارك كيفاش كتبان. اما الفروج حدث ولا حرج، فرق كبير وفرق شاسع، اللهم بارك. هادو الاناث ديال الاخ ديال الدجاج الفرنسي، وراه كان بغى يديماري بواحد la quantité كبيرة au départ. حنا اضطرينا ان الاخ ما عندوش التجربة اللي مقابل ليه انه يديماري بكمية قليله، ومن بعد الحمد لله حنا جبنا له ال quantité الكثير. الحمد لله المسائل غادي على ما يرام. النسبة من 260 كانت النسبة ديال الوفيات شي 14 حبه، بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل الخدمة ديال الاخ اللي مقابل وبفضل المتابعة التقنية اللي تبعنا مع الاخ قبل وبعد البيع. هادشي علاش كنأكد على قبل وبعد البيع. اللهم بارك. الاناث راه ما بقى لهم واحد المدة قليله ان شاء الله ويبداو يبيضوا ان شاء الله. هذا ما كان الاخوان، وهاد السلعة هادي راه الحمد لله راه ما شاء الله اللهم بارك راه غادي على خير وبخير. الفرارج راه واجدين للذبيحه الاخوان، واجدين للبيع اخوان. الفراج راه واجدين للبيع، الاناث راه واجدين للبيض ما شاء الله. هذا غذبحوا اخويا، هذا. واش عندهم مضاد السموم المهدي؟ يعطيهم اه. اه، دير لهم مضاد السموم. هاد الحالة شو، سبحان الله العظيم، تمشى على الاطراف ديالو. هذاك خصو يتذبح يتحيد، ما مريض ما والو، الصحة ديالو بخير، هاي يتذبح. ما شاء الله تبارك الرحمن. عنده شي حبات ديال خليط هنايا خصها يعزلهم، يديرهم في شي cage بوحديتهم ياكلوهم. ما شاء الله. من إحدى المزارع التابعة لمزرعة أبو ريان نقدم لكم الدجاج الفرنسي، اللهم بارك، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك، ما شاء الله. هذا المسرح الاخوان، هذا المسرح ديال الدجاج الفرنسي، اللهم بارك. راه قسمنا الاخوة المزرعه، راه قمنا بالتقسيم ديالها على شكل les box، كل coorie وال box ديالو، كل coorie بوحديته الاخوة، coorie مسرح ديالو، coorie مسرح ديالو، coorie مسرح ديالو. ان شاء الله شي كامل غادي يعمر بالدجاج الفرنسي فقط، ما تبقاش تسمع شي حاجة اخرى من غير الدجاج الفرنسي. الله يبارك. هذا باش غادي يعمر ان شاء الله هذا ال cour. ما شاء الله تبارك الرحمن، مسرح ما شاء الله. الله يبارك، الله يبارك. هذه كتستعمل كلشي، حتى الاخر ديالها كتستعمل، هذا كتستعمل هذا العود هذا. عرفت هذا عندنا تخرجوا منه، يخرجوا منه. الاخوان تجي لبني ملال ما تضربش شي طاجين ديال العنزي، ضروري ولا بد واحد طاجين ديال العنزي على حقه وطريقه. الاخوان.